نشوفوك واحد حاب يطرح عليك سؤال، يعني كأنت مع انت موال و spécialiste في الامور. نشوفوا شكون كاش واحد يحب يطرح سؤال السي موال اللي راهو معنا على المباشر. شكون اللي يحب يطلع معنا يطرح له اسئله؟ شكون؟ قولوا لنا برك اللي هنا في التعليقات، شكون حاب يطلع معاه على المباشره ومعنا موال ويعني عنده l'expérience ويعرف لها و bien. شكون؟ شكون يطلع؟ او تسنى تشوف، طلع لي نحكي لك. لا لا، هذا خليني نحكي لك هكذا. هو هذو يخافوا الموالين وقيل. واحد قال لك نحبك خويا الموال. ها شوف، غير الحب، غير الحب، غير الحب. واحد سقساك قال لك est-ce que كاين تاع 3 ملايين؟ اه، تاع 3 ملايين يستنى تاع رومانيا، يستنى تاع رومانيا 3 ملايين. ها بركة ما تنمر على الكباش تاعنا الشابين، ها بركة ما تنمر على الكباش تاعنا الشابين، خليهم tranquilles. امين سناك. السلام عليكم. سلام. خويا ابراهيم، لاباس خويا؟ واش راك امين؟ الله يهنيك خويا ابراهيم، انتم لاباس؟ الحمد لله. راه معاك خونا الموال المحترف. خونا موال محترف هذا. تفضل، قلت لي طلعني باش تطرح ليه سؤال. نسقسيك سؤال برك خويا ابراهيم. تفضل، هو معاك. معليش معليش، انت l'essentiel big boss. المهم نهضروا معاك حنا على اساس big boss موال محترف. يا خو عطي لي ماشي مشكل، قول لي ماشي مشكل. ال prix تاع الكبش، ال prix تاع الكبش ال maximum شحال يلحق عند الموال، عند الموال؟ كيف ال maximum؟ ما فهمتش. الغالي. الغالي، ياه الغالي. كاين ب20، كاين ب25، بصح ما عنديش انا هذا. معليش، 20 25 مليون هكذا خو. oui خويا. 20. بصح هو ما عندوش، بصح هو ما عندوش، هو عنده قال لك 16 maximum 16. معليش برايم، انا راني حايب نعرف برك علاش يلحق ل 16 مليون الكبش هذا ما كان. Bonne question. راني نسقسي فيه en tant que محترف. Oui، هذا bonne question هنا، يعني تقدر تبرر لنا علاش يلحق الكبش 16 مليون؟ راني معاك، راني معاك صاحبي. على يلحق 16 مليون خاطرش اللحم شحال راهو يدير 280، 260 ولا لا لا؟ معليش معليش يا اخو، الحم يدير 260. احسب برك على 70 كيلو ودير حسابك. اسمح لي السي الموال، يعني هنا ما جاوبش على السؤال تاع الاخ امين سناك اللي قال لك، نذكر السؤال، قال لك كيفاش انت لحقت باش قيمت الكبش ب 16 مليون، يعني مش الحاجة اللي خلاتك تقيموا لهذا الثمن. الوقت اللي رانا فيه. الوقت اللي رانا فيها دار 16 مليون، شحال نبيعو؟ نبيعو ب 10، هو دار 16 نبيعو ب 10. معليش. خويا. دوك انا كي نروح نشري، انا كي نشري، انا كي نروح نشري بيكانتو normalement تسوى 120 مليون، نشريها 250 مليون normal. ها معليش يا خو، بيكانتو ولا لا؟ كماليه، وهذا كبش شعيرة من شعائر الله، الناس كاع تحب تعيد. الزوالي الفقير هذاك ماهوش يخمم في بيكانتو يا خو، الزوالي يا خويا لو كان يخمم فيه كبش مسكين يفرح به وليداته. امين صناك. Bien sûr الحاجة الاولى يضحي بها. امين صناك، اسمح لي، ما ندخلوش في المشاعر، هو يعطي لك يعني تفاصيل يعني باينة، وانت تدخل له في المشاعر في الزوالي وكذا، وراه يفهم فيك حاجة اخرى. لا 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 ابراهيم خويا العزيز، لا لا، حنا نهضروا généralement يا خو، ما كان لا مشاعر لا والو. انا انسان زوالي وانت خويا وتعرف الكود وكاع نعرفوا البلاد كاش تمشي، والمخير مسكين راه يخلص 4 ملايين 5 ملايين. احكي لي كيفاش. بصح اسمح لي خويا امين صراك، الاخر فيهم يخلص 4 ملايين 5 ملايين، بصح كي يلحق العيد كاع يشرو كبش 15 مليون ثاني، يعني ثاني لازم نكونوا. لا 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 ابراهيم، لا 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 خويا، ما كاش منها هذه برك واش راهو يبان في la télé وكذا. ماشي في la télé، احنا تدخل نشوفوا بعينينا. généralement. سبحان الله، احنا عايشين في المجتمع. ايه معليش يا كاع خو. كاع يقول لك ما نشوفوا عندناش. بعينينا. كاع يقول لك ما عندناش وكاع يشكو، بصح كي يلحق العيد كاع عند كاع بالكباش. ما فهمناش هذا الظاهره. لا يا ابراهيم، خويا العزيز، ابراهيم، ابراهيم يا ناس بزاف ماهيش لاحقة يا العام اللي فات. صدقني بالله، حنا رانا في حومات populaires ونعرفوا كاع العقليه، ناس بزاف ما ضحاتش يا ناس خويا. بزاف ما خويا. ضحات. خويا، خويا، الناس راني هذه معاك. ماهيش راني لاحقة معاك. غير في العيد، غير في العيد برك. ها. الناس إيه، ماهيش bien sûr. الناس ماشي ماهيش لاحقة لاحقه. في العيد. généralement المعيشه complet كاع ماهيش لاحقه. المعيشة غير في العيد. على بالنا. وفي في العالم رمضان كاع. في صح وين يا خو. في انا العالم، في حبيت نفهم العالم حاجة. راهي عالمية. الشعب الجزائري، انا في المولود نعرف عباد يطردقوا 10 ملايين محارق. نعيم بوكتيت، ايه العالم. معليش ولا يا خو، اللي غلط. تعرفهم تاع 10 ملايين ماشي الانسان اللي نحكي عليه. ايه، راني نقول لك اللي انت الشعب اللي تعرفوا تهضر عليه اللي تعرفوا ولا يطرطق 10 ملايين يطردقوا فيهم 15 محارق مليون هذو ماشي اللي مليون نعرفوا وزوج. أنا يا خو. صح يا امين سناك، اسمح لي امين سناك، هذا وين قال لنا الموال خويا، قال لك او باع فايت 160 راس او بيع، والله يبارك وربي يكثر. 170، راني في ال numéro. ابراهيم يا 170. خو، رانا 170. 45 كيف؟ مليون نسمه يا ابراهيم. وشكون هادو ابراهيم اللي يا شراو العزيز، هادو؟ حنا رانا 45 مليون نسمه. صح، معليش رانا تكون poser la question. 45 بيك بوس. مليون نسمه، ما راناش خويا ربع موال، عباد. est-ce que هادو اللي شراو على عليك 100 170 بنادم. est-ce que كاع لاباس بهم؟ لا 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 لا، ماشي كاع لاباس بهم، النص الكبير كيف زعما خدامين انت شهرين. جاك انسان يخلص 4 ملايين، شرى عليك كبش ب 15 مليار. علاه كاين الشعب جاك الجزائري إنسان، جاك انسان يا خو، يا خو، من الاخر من الاخر، الناس اللي تشري فوق 10، فوق 15، باش نتفاهموا مليح، فوق 15. عباد اللي لاباس بهم، كاين اللي لاباس به وربي يزيد له، كاين عباد اللي راهي تخدم الدواء وما شابه ذلك، كاين ناس ما شقاتش على الدراهم اللي راهم يشروا ب 15 فما فوق، وكاين اللي هذا الراي لاباس تاعك بهم خويا ويحب امين يضحي. سناك، هذا لا لا. الراي. اسمح لي لا لا. ابراهيم. لا لا. ابراهيم، انا غلط. نهضر لك la réalité يا خو. انا لا ما لا قلتش لا ما لا. انا ما قلتش لك غلط، انا ما قلتش لك والو يا خو. غلط، انا ما قلتش لك لا. غلط. لا، ما تقوليش اي والله، لا لا، نهضر مع السيد، انا نهضر la réalité يا خو، على باليش راني نحكي، وانا ندور سواق، وانا من 2007 وانا نشري على برا، ماشي زعما لي انا نعطيك كاع les détails تاع الكبش وشحال الكبش يسقام. الناس راهي تدور ب 3 ملايين، 4 ملايين، 5 ملايين في الكبش خويا العزيز، واللي تقبل كبش ورجعوها على حسب سماسره. انت لو كان جا الموال لو كان تخدم مع الموال directement ولا الدولة دير حل مع الموال، ما يلحقش الكبش لهذا الشيء. الناس راهي داخل، شوف كي يدخل صباح ربي على 3 تاع الصباح، 4 تاع الصباح، الناس كي تدخل تبيع كباشها راهو يتبع ثلاث خطرات، اربع خطرات داخل السوق، ومن بعد يبدا يكذب يقول لك علفت وما علفتش وما نش هو. قسما بالله يا خويا، خويا، غير ما خسر خويا. عليه دفره افرك ما صح. خسرهاش امين عليه. سناك، كاين اللي مانيش يا بيك بوس، بيك بوس، يا بيك بوس خويا العزيز، مانيش عليك، مانيش عليك، انا راني نهضر لك généralement، مانيش عليك انت ولا مانيش انا مانيش نشخصن فيك، راني نهضر généralement واش هو يدور. انا حياتي كاع في السواق ونعرف العقليه، والكبش هذا ما عرفتوش البارح. انا راني نقول لك ابراهيم، الكبش اللي يقول انا وانا هذوك تاع قد الدنيا اللي راهم يحسبوا فيهم 40 45 مليون، كي يتقب الدنيا بصوالحو ما يديباسيش 10 تاع شقاه. نهضر لك شقاه واش يوكل له واش كدا، ما يلحق له. شوف كي يتقب الدنيا ونديرو نزيدوا له من عندنا، يلحق الكبش هذاك 10 ملايين، تسمى كيبيعوه هو 12 13 راهم فيه. ناس جهل. امين خويا. العزيز، ناس هبلت. امين. هذا الجهل ديالك. خويا امين، ال message تاعك الحق. راني وبارك نسمع الله فيك، راني نسمع فيك. نخلوا الضوء. الله يحفظك خو، صحيت. خويا العزيز. خويا امين، يعطيك الصحه. ميرسي خو، صحيت خو، صح خو، صح. خويا بيك بوس، خويا الموال، يعني اتهامات يعني خطيره. خطيرة وما عليك، يعني هم يحكوا على الموالين en général، انت يعني ممكن الموالين هذا انا الكبش تاع 45 انا ما شفتوش، انا والله ما شفته. على كل حال، استنى ما دوك نشوفوا انسان واحد اخر، normalement راهو معانا في الحكاية هذه، دوك نشوفوا كيفاش. ايه بيك بوس، يعني الو. السلام عليكم. سلام. ça va ابراهيم، لاباس؟ بيك بوس خويا. خويا والله الحمد لله. الحمد لله، الله يهنيكم. راكم تسمعوا فيا bien؟ انا نسمعوا très bien، روح، انا معاك. انا نسمعوا فيك. يا. يا خو، juste حبيت نسقسيك يا خو، بصح شنو شغل عطيني سبب مقنع، راك شايف، ماشي زعما راك معايا big boss. روح المفيد اوس، روح المفيد، روح السؤال direct، الموالي يحب. اي والله. قرمط قص قرمط. اي والله، شوف، اعطيني يا خو سبب مقنع علاش الكبش يا خو اللي كنا نشروه وقت فات يا خو ب 3 ملايين، 5 ملايين، ولا يدير 15 مليون يا خو. اعطيني سبب مقنع شغل direct. سؤال صح، وشنو قنعني خويا، قنعني، ماشي تقول لا، لا، ماشي اللي ارواح رعاه لا، لا، به ماهوش 6 شهور وكذا لا، لا، وما على هو- باليش ونعطيك واحد باطل وكذا. لا لا، اسمح لي الاخ اوس، هو ماهوش سبب مقنع. ماهوش فرصة عليه يعني باش يقنعك يعني، ولكن يعطيك. خويا، انت كاك تقول لي كنا والله. نشروه ب 5 ملايين و3 ملايين ولينا نشروه ب 10 ملايين، معليش. ايه، راهو عنده مستشار. oui. عنده مستشار. ما كاش حاجه، كان كاع هذه هي. صوالح كامل، واش راك حاب، في من راك حاب، و les domaines كاع اللي راك حاب. هاي روح عاود. وال domaine اللي راك حابة، ال domaine اللي راك حابة كلش زاد. حبيبي. كلش. حبيبي حبيبي. انا كنت يا نجيب خو يا خو، البحيره شوف، انا شوف. كنت نجيب البحيرة بالتيه مازوت ب 200,000، دوكا راني نعمرها ب 600,000. يا حبيبي يا حبيبي، انت تهضر لي شغل راك تهرب لي من السؤال، شغل هذاك الموال اللي سقساه قال له علاش راك تبيع في 10 ملايين؟ قال له نو كان نعطيه لك شهر تربيه تحوزك مرتك من الدار. تسمى كيفاه لازم كاع نربيو كباش باش نولوا نعيدوه ولا كيف؟ لا لا. يا خو، لا، لا، لا. سقسيتك normal. واش من وقت، واش من بصح خويا يا اخي، قلت لك ما كاش حاجة ما طلعتش، كلش طلع. par exemple، par exemple، par exemple، par exemple. الماكلة غالية هذيك خلينا منها، هذيك كاع على بالهم بلي الماكلة غاليه. بصح اسمح لي يا خو، اسمح لي، الماكله وقت فات même زعما. جميل، عندك حساب. انا الكلاب هنايا اللي عسوا زريبه هم ياكلوا مليون في النهار، 500 تايا. راك تشوف. الله يهديك. حبيبي. كلب والله غير شوف يا خو. يخلص اكثر من اسمح agent لي اسمح لي، والله ما سب يا خو، والله ماشي سبه اللي تقنع انسانك، شايف يا خو، تاعك كلب يا لا لا، راك غلط خويا، والله راك شايف. غلط، والله راك انا نقول لك يا خو، malgré خاطيني راك ال domaine غلط. ديالك ها. بصح شنو شغل إيه، عفسه بصح باينة يا خو. بانت لكم غير واش من انت الصوالح اللي كنت تشريهم كاع ما قبل دوكا زادوا بال double وال triple. على بالنا يا حبيبي، وين على راك؟ بالنا يا خو. يا صاحبي. على بالنا يا خو، يا خو، سمحوا لي، خلوني نهضر دقيقة برك. شوف، على بالنا يا خو باللي كل زاد دوكا، زعما par exemple نهضروا على الطوموبيلات ما كاش وغاليين. كلش في وكذا. العالم. طوموبيلات. في العالم يا خو، في العالم. صح، وشنو حنا دوكا رانا نهضروا spécialement على الكباش يا خو، راك شايف، جاوبني على الكباش خويا العزيز. داخله هذه في هذه. كل الزاد. حبيت تسقسيك، داخله هذه. ما بين عام الحالات. la différence تاع 5 ملايين في الكبش العام اللي لا يا خو، العام اللي فات يا خو 10، دوكا هذا العام تاع 10 اللي شريناه ب 10 العام اللي فات، هذا العام يدير 15، 16، كيفاش بالكبش؟ تفهم المشكل. خلي الاساس تاع المشكل حاب تفهمه. ومن بعد سهل، خلي. الاساس تاع المشكل الكبير، الاساس الكبير تاع المشكل هذا، النعاج كاع ذبحوهم وباعوهم في البواجي، النعجات اللي يجيبوا الكباش كاع باعوهم وذبحوهم وباعوهم للشعب خرفان. ها هو علاه ما كاش كباش. اسمح لي اوس، هنا قنعني، يا اسمح لي، انا قنعني شويه، انا ما والله يعلم ما. ما هكذا خويا. Malgré، شوف، malgré هادوما، شوف، malgré السبات اللي مدهم بالك كاع نقولوا صح كاينين منهم، بصح ماشي normalement هذه اللي ياخذ زيادة تاع بين وعام وعام يا خو. شوف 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 حبيبي، اسمح لي يا خو. normalement هذه ما نهدرهاش، النعجات كاع تباعوا خرفان في البواشي. خويا اسامه. حبيبي، حبيبي. خويا اسامة جزائري. يعطيك الصحة. ياكل نعجة. تاعك، نخلي الوقت للناس الاخرين. لا لا، juste دقيقة برك، دقيقة برك ابراهيم، دقيقة برك خو، نقول له حاجة برك يا اخر كلمه، اخر، هيا اخر. اخر كلمه. شوف حبيبي big boss، انت ماك تخلص لا les impôts، ماك تخلص TVA، ما عندكش كاع les frais يا اخي، ما عندك كيفاش les ماهوش frais تاع الكبش يخلص؟ تاعك. قال لك السيد كلب، حاشا الناس. والله غادي يخلص والله. خلينا. اه لا لا. خلينا، عنده les frais تاع والله الاخر ديالو والله هذا ما راك كاش راك تاع الكباش ديالو هذا واش كاين. هكا والله راني يخرج هكا برك. اسامة يعطيك الصحه، تدخل، ربي يحفظك. دوكا خلي تعيش الوقت براهيم، فيه. ميرسي خو. صحيت. صحيت. اسامة صحيت صحيت، والله العظيم قلت الكبش يخرج وحده. السلام يخرج عليكم. هكا من الارض. عثمان، مرحبا بك. السلام عليكم، ترحب بك الجنة خويا ابراهيم. كيف، لاباس؟ والله غير نعمة، الحمد لله، نصلوا على النبي. صلى الله عليه هكذا. وسلم. معك اخي الموال، المستشار خويا تاعو معه. خويا الموال، خويا الموال. شوف، انا ما جيتش نهضر عليك، جيت نهضر en généralement على الموالين. شوف، انا باش نتقنعوا ونهضروا في ال sujet هذا تاع الكباش هكذا، انا راني في ال domaine هكذا، انا خدام gestionnaire prestation، خدام société انا في Alger، وراني من 98 وانا نخدم مع وليد عمي هكذا، عندنا زريبه، ونعطيك l'adresse وين. انا من الصنام، ولاية بويره، je suis un Kabyle هكذا، من بكري نخدموا الكباش هكذا. mais اسمح لي، اللي غلى علينا الشوربه، اللي غلاو علينا الشوربة كيما ما كان بدون ذكر الاسماوات هكذا، باش شوف نهضروا بالمنطق، باش كبش تاع العام اللي فات اللي دار 6 7 او يدير دوكاتيك هذا العام الحق 16، non خويا، هذه ما يقبلها ربي ني العبد هكذا. انا مانيش نهضر معاك عليك نتايا، مانيش نشخص هكذا، راني نعلم. بصح صاحبي هكذا. ما زادش صلي عمي. ما زادش. صلي عمي، معليش، انت راك تقول، شوف، انت راك تقول راك سارح في الجبل هكذا، حتى انا راني سارح في الجبل هكذا، حتى انا راني سارح في الجبل. زوج ونزيد موالح. نعطيك l'adresse ونعاودها لك، دائرة الصنام، ولاية البويرة، فهمت كيفاه؟ بلدية واد البردي هكذا، ادخل جوجل تعرفها، فاهم؟ الحمد لله، شو كاين الماء، اي ام سارحين، ما نعطولهم النخاله، ما نعطولهم كيما يقولوا، فهمت كيفاه؟ راني ولا فهمت كيف؟ اسمح لي، واش قصدك خويا عثمان؟ حاب يقول باللي انت اللي راك الريسان اللي عندك راك تحسبهم moins cher على مشاو يدور في السوق؟ لا، هذا لو يقول لك الكبش اللي كان يدير 6 7 العام اللي فات، هذا العام هو يدير الحق حتى ل 16 17، يا خويا لا. صح خويا، شكون هضر الهضرة هذه تاع 7 والحق ل 16؟ انا يا اخي ما مانيش تطولش. نهضر، مانيش نهضر عليك، راني نهضر على السوق. زاد السوق زاد 2 ملايين. انا نهضر على مليون السوق. ونص، 3. نعم. خويا عثمان، اسمح لي، من الاخر انت شوف الكبش. les prix شوف. تاعك وين راهم يدوروا؟ les prix تاعك انت وين راهم يدوروا؟ الكبش اللي كان العام اللي فات ب7 ب8، فهمت؟ راهو زايد ب800 au maximum، فهمت كيفاه؟ الزيادة تاعو 800 عثمان، تاع اسمح لي نقطع كلامك بالهدوره، يعني راك تهرب لي شوية على السؤال. انت تقول بلاك موال وعطيتنا l'adresse وين، اعطينا الاسعار وين راهم يدوروا الكباش اللي راهم عندك. الكبش قلت لك تاع العام اللي فات اللي دار ب6 7، فهمت كيفاه؟ هذا ماشي الزيادة هذا جواب العام خويا عثمان، انا نستعرف بالموال. صح، موال خويا ومعاه المستشار اللي كانوا صرحاء، يعني قال لي كاين ما بين 7 وما بين 16، يعني عطى لي les prix direct، يعني ما قاليش اللي كان العام اللي فات 7 ولا زادوا له 800. يعني ماذا بينا يكون عندنا يعني الثمن خويا عثمان، الثمن تاع الريسان اللي راهم عندك، شحال راهم يدوروا، ما بين شحال وشحال، باش نعرفوا خويا عثمان، باش تكون مصداقيه، راكم زوج موالين الله يبارك. entre 8 حتى ل 11. كيف كيف هكا، كيف كيف. بيكوس، هبطت من 16 هبطت ل 11. بصح هذه، بصح اسمح لي، انا واش سمعت من قبل، كبش تاع 16 هذه كاع ما كاش، تاع 16 مليون هذه كاع ما تيكزيستي، اسمح لي. تراجع او شاور المستشار. هذا ماهوش يضرب في النوتيلا خويا ابراهيم، تاع 16 هذا باش نبيعو ب 16 مانيش نوكلو في النوتيلا. على لا كل لا حال خويا. وبيك بوس راهو عاود شاف مع المستشار تاعو، عاودوا راجعوا الاسعار وعاودوا، لا راهو يبيع كيما انت تسمى 11، راهو في 11 ولا واش قالوا اخي الموال بيك بوس؟ لا، 11، هو عنده من 8 ل 11، انا قلت لك من 7 ل 16 هكذا، déjà تنحي من 7 هكذا تنقص هكذا ولا لا لا، وكل كبش وسومته. هكذا، هو بالك ما عندوش كبار كبار، وكاين الكباش لهم يديروا 20 مليون، هذوك مين جابوهم؟ اخويا و25. عثمان حب يقول تاع 20 25 هذوك ما كاش. دوكا نحكوا كيلوات، نحكوا كيلو خويا عثمان هكذا باش يفهمك وتفهموا. عثمان لك تقول انت يلحق 11، شحال من كيلو؟ شحال من كيلو؟ تاع 11 تلقاها entre 15 16 كيلو. بيك بوس. 16 كيلو. صاحبي، وش بيك؟ 16 كيلو ما تعرفش هنايا، 16 15 كيلو هنا خطيتها، هربت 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 كاع. احنا عندنا هذاك يدير 7 ملايين، هذاك تاع يدير 7 ملايين تاع 18 19 راني كيلو. نقول لك، انا راني نقول لك 8، صلي على النبي، راني نقول لك تاع 8، فهمت؟ كيلو تاع 15 كيلو غالي 8. راني نقول لك تاع 8. تتراجع، احنا قلنا السؤال تاع 11. غالي. شحال يدير؟ يا اسمح لي، اسمح لي. شحال في؟ اسمح لي، راني 11. تاع 8 ملايين، تاع 8 ملايين هكذا، تاع 8 ملايين او يلحق حتى 16 حتى 18 كيلو، فهمتني؟ صح، معليش. 25 كيلو، اسمع لي، فيه 25 كيلو ال poids، فهمتني؟ خويا. راه اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي يا دقيقة برك. انا مانيش بعيد، انا ولاية بليده في الاربعه. الاربعة خيار الناس، إيه. الله يسلمك. 40 كيلو تاع 40 كيلو ب 11، فيهم 40 كيلو، 42، 43، ب 11 لك تهدر عليهم انت، 11 مليون عندي. بالميزانه اللي تعرفوا ولا بالميزان يحب يوزنوا كاع، 40 كيلو، 42 كيلو، حتى 45 كيلو. خويا عثمان، ربي يحفظك، يعطيك الصحة يعني على التدخل. نزيدوا، كاين بزاف ناس حابين يطلعوا. اخي الموال Big Boss والمستشار، راك عاجبني لحد الان، راك حاكم ال situation، عجبتني هنا، تقبضت عليه Big Boss، عجبتني المستشار. لا، ماشي. لعب دور هام. ماشي هضره وبركه، والله ما هضره وبركه، والله غير مرحبا به، ولا غير 11 ولا غير فوق الميزان، 40 كيلو حتى 45 كيلو. لا لا، Big Boss، المستشار لعب دور هام في هذه الرومونتادا هذه اللي درتها، عندك مستشار يعني صحيح، واحد ما يكذبش. اسمع لي Big Boss، قول له. هيا شكون يطلع؟ شكون؟ هيا شكون يقابل مع ال Big Boss؟ شكون يقابل شكون؟ Big Boss، قول له الاربعة الفرطاس. l'équipe مليون. السلام عليكم. لا، قول له. السلام عليكم. سلام. تسمع فيا مليح؟ انا نسمعوا فيك. اربان. ستيف راوس. إربان. ستيف خويا. راوس، مرحبا بك، نروحوا directement المفيد. ستيف راوس. معك الموال والمستشار تاعك. المفيد، واش راح نقول لك، على حسب واش راني نشوف ونعرف عباد انا يخدموا الكبش والنعجه، يخدموا فيهم على العام دوكا. على العام. نقول لك علاش، اولا ذيك النهار طاح ليهم واحد المرض هكذا، راك فاهم؟ وثانيا كما يقول لك يذبحوا الانثى، راك فاهم؟ normalement ما يذبحوهاش. راني هدرت له عليها من قبيلة الحاجة تاع الثالثة يخرج المال او يخرج، اما دوكا انت ما تشوفش هنايا، انا نعرف عباد كان عندهم 200 راس، كما نقولوا 300 راس في الزريبه، كي تدخل الله يبارك ما شاء الله، ونعجه كما يقول لك حره تاع كسيبه. خاطر كي رحت للبلاد شفتهم، والله كاينين des fois قسما بالله يا زريبات كاينين اللي باعوا صفاو وما كانش. إيه، العلوش العلوش. كي نقول لك العلوش. لي نقصت النعجه ما كانش، راك معايا اربان؟ راني معاك، راني معاك. لا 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 لا، النعجة العلوش منين يجي؟ هكذاك مسمع، النعجة يذبحوا فيها كما راه قال لك من قبيلة. l'équipe، كبشوا كبشوا. هم l'équipe. يذبحوا كبشوا فيها. لنا شويه، كبشوا كبشوا. هو كبسوا خويا اربن، كبسوا له، كثروا له. كبسوا، ماشي شحال كبسوا. عندهم؟ لا، ماشي كبسوا. شحال عندهم اللي كبسوا كبسوا. كبشوا كبشوا، ماشي كبسوا كبسوا. تسمع فيا أخويا؟ وكاين كاين حاجه انا مش عارف نهضرها الى normal ولا هي غدوه من ذاك. ستيف راوس، ستيف راوس، لا لا Big Boss، لا لا، ما تدخلناش، لا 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 Big Boss، خلينا ما هيا خلاص، هيا خلاص. ماشي انت تبيع انت لك الكباش allemand ومن بعد تريد تقلبها لنا، ومن بعد تيك ما كان ni موالة ni 170 راس ni والو. خلينا يرحم بابك. خلينا خلينا. Big Boss، يعطيك الصحة، شكرا على التدخل، عجبتني، gérit la situation، ونشكروا المستشار اللي كان معنا. الله يسلمك، واللي حاب يجي في الاربعة يقول لهم الفرطاس يجيبوك غير للزريبه. شحال تخلي لي انا ليا Big Boss؟ شحال تخلي لي الكبش؟ شحال؟ ارواح ولا غير نشوفوا لك واحد شباب. قول له تاع 13 نبيعوا لك ب 10. تاع 13 ولا غير نحسبه لك ب 10، او قدامي المستشار. l'équipe، راكم سمعتوا، والكبش ان شاء الله اللي راح يجيبه لي ان شاء الله وراح نشري عليه ب 10 13، نديروا طومبولا كيما يديروا les instagrameuses هذوك و les influenceuses، قال voilà، طاقيو 80 صحابكم، طاقيو 15 موال وتربحوا معنا كبش. Big Boss، يعطيك الصحه، شكرا، ربي يحفظك. الله يسلمك خويا، ربي يسترك. يرحم والديك، صحيت. هيا. شكرا، صحيت، شكرا. وانا حل. L'équipe، والله نقول لكم حاجه، هذه كاع واش صرا، الموال ومنا راهي قريب 12 تاع الليل. خويا كامب، les hommes، مازال ما لحقناش مليون، ها مازال ما لحقناش من تحت 1K في ال partage. ها ماشي live فاشل، ماشي دوكا نكملوا دوكا، ها نروحوا نربحوا صحتنا، ماشي خير، ونطلع لكم الموالين بيناتهم وكذا منا، ها هكذا، ومن بعد يقول لك live فاشل. شوف، même pas 1K، شوف من الفوق، même ما لحقناش même pas نص 1 million، même pas نص. حبيتوا تشرو كبش تاع 15 مليون ب 11 مليون. ها طلعت لكم زوج موالين، موال مع anti موال. نعيم بوكتير خويا، ها خويا نعيم، ها هكا زعما هكذا، وانا نطلع لكم الموالين. شوف، كان يبيع فيه 16 هبطوا كان يبيع فيه 16 هبطوا ل 11. قلبت السوق وحدي في ال live، قلبت السوق تاع الكباش. قال لك الاخر نبيع 11، قال لك ما بنا نبيع 11، وانتم ما تكبشوا ما والو. شوف شوف شوف، même pas مليون. نروحوا نرقدوا بكري، نروحوا نرقدوا بكري، نوض الصباح نهبط الاربعة نحوس على الفرطاس، نروح نجيب الكبش تاعي وخلاص. خويا مالك، les hommes، حبيبي خويا و les hommes، ها نرقد بكري، نروح الاربعة نحوس على خويا الفرطاس، نجيب الكبش تاع 13 14، نجيبه ب 10 كيما قال لي، ندير l'affaire ونربح صحتي وني قاعد، وانتم نص والو، même pas مليون. شوف تحت، ما لحقش même pas 1K partage. Spécial dédicace.